السلام عليكم. اكيد الساكنة ديال مدينة القصر الكبير الان الله يكون لها في العوان، هزه الهم، مشغولة، مشطونه، مخلوعه، ما عارفاش اش غادي يكون بها. كنطلبوا الله سبحانه وتعالى انه يلطف بينا وبهم ويخرجها سالكة يا ارحم الراحمين. محتاجين دعواتكم الاخوان. مشطونين لانه مسكين عنده ديك الدويره ساكن فيها، مشطون مسكين لانه عنده داك المحل كيسترزق به الله، هذاك الشيء اللي عنده. واليوم لقى راسو امام انه خصو يخرج، وبالفعل خرج من الدار، خرج من المحل التجاري ديالو. شفنا كيفاش الناس ديال السلطات المحلية كتسد البنادم وكتقول له خرج، وهذا الشيء ما عندناش شك بانه في المصلحة ديالنا. اللهم الارواح تنجاو وما يوقعوش لنا اضرار في الارواح، لانه ما بغيناش هادشي يفوت القياس. والمحل الا مشى ربي غيعوض، وكنتسناو اشنو غادي يدير معنا، اش غادي يديروا معنا الدولة، اش غادي دير مع هاد المواطنين، لانه اكيد خصنا حل ليهم. ما يمكنش انسان غادي نخرجوه نخليوه مشطون ما عارفش شنو غيكون به. يعني ما خصناش ديك القضية ديال 21 يوم ولا كذا. كنطلبوا الله هادشي الا مشى الماء ورجعت الامور الى مجاريها العادية غيكونوا اضرار بسيطة ماشي مشكل. ولكن تصوروا معايا، حنا ما كنبغيوش نتصوروا الاسوء، ولكن الا وقع الاسوء اشنو غادي نديروا لهاد الناس؟ خصهم يعرفوا اشنو خصهم، اشنو باغيين، اشنو غيكون بهم، اش غنديروا معاكم. رتحوهم في بالهم، راه ما يمكنش نخليو الانسان في هذه الحالة هذه وكانه لا شيء. محتاج كلمة يسمعها ويقول شي حد، شي مسؤول يقول له ودي هاد الناس غادي نعوضوهم، غنديروا ليهم كذا. راه الله يكون في العوان، راه الله يكون في العوان. هذوك الناس والله العظيم الا كيبقاو فينا لواحد الدرجة اللي ما كتصورش. مشطونين من ناحية انهم خلاو رزقهم في المحلات التجارية وفي ديورهم. كاين اللي مخلي ذهبو، وكاين اللي مخلي فلوسو، وكاين كله كيفاش كان به. الله يكون في العوان. راه فاش كيهجم الماء راه كتولي باغي عاد تنقد راسك، راه ما كيبقى يبان لك اشنو. ولكن كيبقى يقول لك غادي نتعرض للسرقه، غادي يخونوني، غيديروا لي كذا. كنبغي نقول له على هذه النقطة هذه كون هاني. كنتمناو من الله هادشي يبقى بحال ما هكا ما يتزادش، لان الاسبوع المقبل عاطين امطار غزيرة. كنطلبوا الله يجيبها على قد النفع يا ربي، ما تورينا بس. دعواتكم الاخوان، الله يلطف بينا، الله يلطف بينا، الله يلطف بينا. كنبغي نقول لهاد الناس راه بصح مدينة القصر الكبير حاليا مهجورة، ما فيها حتى واحد من الناس، ولكن كاينين الناس اللي كيحرصوا على الامن وكيحرصوا على الممتلكات. كنهضروا على العسكر تبارك الله، كنشوفوا كيفاش متفرق في جميع المدينة، كنشوفوا كيفاش الوقاية المدنية، رجال الدرك الملكي، القوات المساعدة، السلطات المحلية. كنشوفوا الناس مقابله الرزق ديال عباد الله. كنظن بان هذه النقطة ما عندناش علاش نبقاو نقولوا ناري وعندك ونبقاو مشوشين، لانه كاينين الناس مقابلين لكم رزقهم، وكنشوفوا كيفاش حتى واحد ما كيدور. وبالفعل حنا الان في كارثة، كاينين الناس اللي كينسقوا وعارفين شنو كيديروا. الحمد لله حنا في ايادي امنه، الحمد لله عندنا ملك كيخمم لينا. شوفوا هذا السد اللي بلا الحسن الثاني الله يرحمه اشنو شاد في الوقيته اللي كانوا كيضحكوا عليه الناس، علاش كتبني في هذا السد. اليوم كنشوفوا الثمرة ديالو. تصوروا معايا كون ما كانش. يا ربي ترحمنا وتجيب الشتاء على قد النفع. تجار المآسي، اتقوا الله في اخوانكم. كنهضر على المحيط ديال مدينة القصر الكبير، كنسمعوا كيفاش الناس كيستغلوا الوضعية وكيبيعوا الاشياء باضعاف اثمانها. كنقول لهم اتقوا الله، اتقوا الله، ماشي حنا فوقيت الرباح. انت شوف شنو هما كانوا في محلاتهم، كانوا في ديورهم حتى تتسلط عليهم هادشي. غدا يقدر يوقع لك حتى نتايا كذلك. ومثال حنا المغاربة معروفين بالتضامن ومعروفين باننا يد وحده وكنوقفوا. تحية للناس اللي سمعت السلطات، خرجات مشات، كنقولوا لهم شكرا لانكم ابنتم عن الوعي. بنادم اخر الله ما يخرج لك يقول لك لا انا نموت، انا ما على باليش. وباقيين شي وحدين كنقولوا لهم الله يجازيكم بخير. هادشي راه ما فيهش اللعب، راه يتسحبك انت. واش هادشي كيخرج فابور على الدولة؟ الملك كنشوفوا كيفاش عطى الاوامر، كنشوفوا كيفاش العسكر. راه فاش كنشوفوا هادشي راه كنعرفوا بان القضية حامضه. ما نكبرش راسي وما نديرش راسي انا كذا. راه الا وقعت لك شي حاجة راه في الاخر كنتاثروا كاملين، كنتقصحوا كاملين. الله يجازيكم بخير. نطلبوا الله، دعيو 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 دعيو. شفنا كيفاش بعض الناس كيستغلوا وتيجيبوا لنا تصاور ديال فيضانات ماشي دوال وكذا، وكيقول لك شوف. الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق. المهم الاخوان، دعواتكم، تحياتي لكم. سمحوا لينا الا طولنا عليكم في هذا الفيديو، ولكن راه كان ضروري خصنا نهضروا في هذا الموضوع. السلام عليكم.